السلام عليكم. أهلا بكم في الدرس السادس من سلسلة برنامج وورد 2019. حلقة اليوم عن شرح قائمة لاي أوت، عن إعداد الصفحة وتنسيقها بالشكل اللي انت عاوزه. ونبدأ على بركة الله. نفتح البرنامج. أنا جايبه لكم ملف نشتغل عليه إن شاء الله. القائمة اهي. أول جزء البيج سيت اب، وهو هنبدأ هنا من من الميرجنس. ننزل كده. يعني ايه ميرجنس؟ يعني هي الحواف اللي هي بتاعت الصفحة، اللي هو انا بختار هنا اهو. انا بختار المساحة الفاضية اللي بين الكتابة والحد اللي هو ما بيتكتبش فيه. ممكن نعمل نختار نيرو او اي اوبشن من اللي تحتيه. يعني احنا طبعا ما بنختاره وبنشوف الحد اللي احنا عايزينه. ومعنى ايه هو الحد ده؟ شايفين المسافة الرصاصي دي؟ المسافة اللي عليها الماوس دي الرصاصي. دي معناها ان احنا مش هنكتب في الجزء ده. الجزء ده كده ما فيهوش كتابة. نرجع تاني. هنختار الحدود اللي هي صغننة جدا. هنختار من نيرو اللي هو الحد يكون صغير جدا في الصفحة، اللي هو زي كده. الحد صغر اهو، شايفين يا جماعة؟ او ده. احنا بنختار بنظبط الملف بتاعنا طبعا احنا عايزين في الحدود بتاعته. وهنا نفس الموضوع، ان احنا لو عايزين نرفع المسطرة كده، يعني احنا ممكن بايدينا. شايفين الكلام بيتحرك معانا ازاي؟ طبعا احنا عايزين الحد يجي لحد فين. برضو بالنسبة للجنب هنا، من على الشمال المسطرة اهي. عايزين نرفع التكست لفوق، ننزل كده تحت في نص الصفحة زي ما احنا عايزين. هنحدد الحدود بتاعتنا. في هنا الكاستم مارجن. احنا لو عايزين هنا نحدد الحدود اهي، هنزود من هنا في توب. هنا في توب وليفت. وهنا نفس الموضوع الرايت والبوتوم. هنا الطب عايزين احنا نعلي ننزل الصفحة. هو دلوقتي 0.63. احنا عايزين ننزل لتحت. بص الكتابة اهي، الصفحة دي اللي احنا بنشوف فيها. شايفين؟ احنا بنقلل فبتنزل معانا. هنزود. تطلع. البوتوم نفس الموضوع، اللي هو اسفل الصفحة. هنا الليفت. هنا الليفت. هنا هنعمل نزود المسافة. شايفين فين؟ هنا هو بيبان لكم هنا البوزيشن الناحية دي. وطبعا لما هقول اوكي هتطبق على الصفحة اللي انا فيها. هنعمل من الرايت. بص لو قلت اوكي اتطبقت على الصفحة على طول بتاعتي. الاورينتيشن دي اللي هو يعني الملف بتاعنا عايزينه بالطول ولا بالعرض. هو دلوقتي حاليا بالطول. لو اخترت العرض هيبقى كده. طبعا انا واقفة على الصفحة دي، فهو عمل لي صفحة بالعرض وصفحة بالطول. لان ممكن انا اكون فاتحة ملف من كذا ورقة، هعمل في صفحة معينة جداول. الجدول ده انا عايزاه عريض جدا، فلا يعني في كذا اعمدة وكذا صف وكده. فطبعا بالتالي مش هتيجي في الصفحة اللي بالطول اللي هي بالشكل ده. فانا اروح عاملة قلب الصفحة بالعرض، والملف يتبع على صفحة بالطول وصفحة بالعرض عادي مفيش مشكلة. ويخلينا بصوا بقيت الصفحة اهي يا جماعة برضو بالطول. لو انا عايزة الصفحة دي اللي بالعرض نفس الموضوع، هاجي لها وهعملها بالعرض. شايفين الماوس مطرح ما بتحطوه حضراتكم في قلب الملف، هي الصفحة دي اللي هتتعمل بالعرض. انما انا لو عايزة تو اول من الاوبشن، هعمل تو اول من الاوبشن. نرجع. هنا الكوليمنز. الكولمنز دي يعني الأعمدة. هنا متشاور عليها على متظلل عليها على 1. إن أنا عندي القطعة بتاعتي هنا أهو عمود واحد.
لو انا عايزة عمودين هضغط على عمودين، اتقسمت لي عمودين. بصوا يا جماعة هنا بقى المسطرة هنا، شايفين الرصاصي ده اللي انا بشاور عليه اللي في النص ده؟ ده الفاصل بين العمود ده والعمود ده. في النص هنا الماوس ما بيقبلش كتابة. يعني لو حاولنا نكتب اي حاجة مش هيقبل كتابة ان يجي كده، يجي على اليمين، هيفضل زي ما هو على الشمال. تمام. وادي برضو العلامة الرصاص الناحية دي اهو، عشان برضو الحدود دي مفيش كتابة فيها، ولا هنا اهو هيبقى في كتابة فيها. لو انا عايزة 3 أعمدة هعمل 3 أعمدة، عمل لي 3 أعمدة. شايفين الكتابة؟ وده طبعا بيتطبق على الصفحة الأولى اللي أنا شغالة عليها، اللي فيها الماوس. لو أنا عايزة برضو تقول، برضو هسلك، أعمل سلكت تقول، هيعمل على كله، على كل الملف. هنا البريكس. هنا البريكس دي يعني إن أنا أعمل فواصل بين الصفحات، إن أنا عايزة أزود صفحة وإيه وأنزل بيها لتحت أهي. اداني صفحة جديدة، نزل بالكلام تحت، وإيه وساب لي الصفحة الفوقانية إيه فاضية، نزل بكل الكلام إيه تحت في الصفحة التانية. نرجع. لو انا عايزه رسمه الفايل دي والرجوع هنا اهو، يعني في الكولمن وانا بكتب، لو انا عايزه اعدي على الصف التاني في الكولمن اللي بعده مش هي. فانا لو عايزه ابتدي من البدايه اروح دايسه هنا اهو، هيروح ايه على الكولمن ده تاني اختيار، هيروح ايه رجع لي الماوس في الجزء التاني، يروح مرجع الماوس في الجزء التاني واكمل الكتابه انا في الكولمن التاني. هنا نيكست بيج. نيكست بيج يعني صفحة جديدة، هعمل كده نزلني صفحة جديدة كمان. كونتينيوس هنا بيأدي الوظيفة بتاعت انتر اللي في لوحة المفاتيح اللي في الكيبورد. وهنا صفحة تانية، آخر اختيار ده صفحة تانية، بيعد الصفحات معانا. اللاين نمبرز ده يعني انا عايزه اعرف انا كتبت كام سطر هنا، فعايزه اعدهم، فبدل ما افضل نازله طالعه كده اهو بالماوس واشوف 1 2 3 كده، لا، انا اروح واقفه كده بالماوس على اول سطر، وجايه عند اللاين نمبرز واقول كونتينيوس اهو، اداهم اهو ايه من الشمال، انا عايزاهم من اليمين. اخش هنا مع الاوبشنز واخليه بدل ما هو ليفت تو رايت اخليه ايه رايت تو ليفت، واقول اوكي. نقل لي ايه الحدود اهي عشان نشوفها، وسريلهم لي الصفحة اللي أنا فيها. الأوبشن بتاع هيفينيشن ده اللي هو لو أنا بكتب بالإنجليزي أحيانا بنيجي لآخر الصفحة الكلمة متكملش، يعني بينزل حروفها اللي تحت يعمل لك شرطة وينزل يبدأ من أول وجديد يكمل لك بقية حروف الكلمة. إنما لو أنا عاملة أوتوماتيك هو بينزل الكلمة بحالها لحد تحت طالما السطر مش مقضي، المساحة بتاعته مش مقضية. هنيجي هنا الاندنت دي اللي هي تنسيق الصفحة من الليفت والايه والرايت، وقبل الكلام وبعد الكلام، افتر وبيفور. تمام. هنا كل ما بتزود كل ما بيحرك لك الكلام ايه الاتجاه التاني. هنا ننزل الكلام اهو لتحت. هنا ينزل لك مسافة زي انتر اللي هو افتر، بينزل المسافة. وهنا بننزل الكلام نفسه. البيفور بينزل القطعة نفسها لتحت او السطر نفسه لتحت. الافتر بيعمل زي نظام انتر، بيدينا مساحة فاضية. هنيجي بقى الجزء بتاع الرينج هنا اهو. الرينج ده لازم نكون جايبين صورة واقفين عليها، طبعا من قائمة انسرت احنا بننزل الصورة، فانا نزلت الصورة اهي. نعملها behind text كده، هي تحت الكلام اهي. هنعملها ان هو في قائمة اهي سكوير، بينزل سكوير دي يعني بتبقى بين الكلام، حتى بتبقى هي الرسمة مرسومة اهي في الشكل الاختيار اللي احنا بنختاره. الصورة بتبقى في الشكل ده، والكلام فوق والكلام تحت.
فهي بتبقى في النص. البوزيشن اللي تحته هتبقى بالمنظر ده في نص الكلام. شايفين؟ كل ما بتتحرك بيها كل ما هي بتظبط لك الكلام، وبتيجي ايه، مظبطة اول كلام واخر الكلام وهي موجودة في النص. هنا لو عايزة بهاينت تكست خالص اهي، هنا انفو فونت اوف تكست بقت فوق التكست. شايفين اهي فوق التكست اهي. هنا انا لو جايبة صورتين وعايزة احطهم على بعض، وعايزة اجيب واحدة الاول واحدة، يعني واحدة في الخلفية وواحدة فوق. انا عندي صورتين اهو. شايفين انتوا الزرقاء اهي اللي فوق، وصورة الاولاد ايه اللي تحت اهي. اكبرها لكم. انا عايزة الصورة الزرقاء دي تيجي في الخلفية. اروح جاية هنا اعمل لها سنت باك جراوند اهي، بقت دي تحت دي. شايفين بتتحرك ازاي؟ وبقت دي اللي فوق اهي. انا عايزة اللي فوق دي تبقى تحت. نفس الموضوع اقول لها سنت اهي، راحت اهي تحت والصورة الزرقاء بقت فوق اهي. تمام. ده سيلكشن. انا دلوقتي انا عايزة اعرف عندي كام صورة وانا مش شايفاهم في الملف بتاعي. اول ما ادوس سيلكشن هنا اهو هيطلع لي ملف كده جانبي. طبعا انا هو لو عايزة اخفيها الصورة اتخفت، التانية اتخفت. عايزة اظهرهم اهو اما بكون ايه عايزة اعرف مكانهم. عايزة اعمل لهم هيد اول اهو، خفيت الكل. شو اول من سيلكشن. تمام. هنا الالجن اهو، لو انا عايزة الصورة دي ليفت، عايزاها سنتر بقت في النص اهي. عايزاها رايت، عايزاها توب بقت في اعلى الصفحة اهو. ميدل نزلت اهي. عايزاها بوتوم هتبقى تحت خالص في اسفل الصفحة. هنيجي هنا في الروتيت كده، غيرنا الصورة بقت 90 درجة. ده كده ناحية الليفت، لا انا عايزاها ناحية الشمال. هروح مغيرة الروتيت، عايزاها فيرتيكال فليب هورزنتال كده. رجعتها تاني. وبكده أكون انتهيت من شرح قائمة لاي اوت. انتظروني في شرح قائمة ريفرنس. ما تنسونيش من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، ورجعنا لكم من جديد يا حبايبي. واليوم سوف أشرح قائمة ريفرنس ببرنامج الوورد 2019. ويلا بينا نبدأ على بركة الله. ونبدأ نفتح برنامج الوورد. أنا النهاردة محضرة ملف للتطبيق عليه. اختصارا لوقتكم احنا فتحنا البرنامج اهو. دي قائمة ريفرنس. طبعا احنا بنضغط عليها وهي متقسمة لأكتر من جزء، وكل جزء يتضمن نوع معين من التصنيف والمحتوى. أول جزء هنتعامل معاه اللي هو Table of Contents. يعني إيه؟ يعني ده بيعمل لنا تنسيق ببساطة كده. لو إحنا عاملين عناوين في قلب ملف زي كده، إحنا عاملين عناوين أهو في كل صفحة فيها عنوان أو عنوانين، وإحنا عايزين ننظم الموضوع ده نعمل له فهرس. هنيجي في أول صفحة أو آخر صفحة نضع الماوس ونضغط على Table of Contents. فطبعا احنا ممكن نحط في الصفحة الأخيرة هنا اهو الماوس مطرح ما هنحطه هيظهر التيبل فيه. فاحنا طبعا ايه هحطه مثلا دلوقتي انا ليا رغبة احطه في آخر صفحة. هضغط هنا على تيبل اهي، هيعرض لي كده كذا نموذج. احنا نختار اي نموذج منهم، هينزل لنا العناوين بتاعة الملف بتاعنا.
نزل بالشكل ده، ودي العناوين اللي عندي. يعني عندي عنوانين في صفحة واحد، عندي عنوانين في صفحة اتنين أو رقم الصفحة اهو، عندي عنوانين في عنوان واحد في صفحة تلاتة. تمام كده. ولو ضفنا عنوان خامس هيتضاف اوريدي. ازاي؟ ان احنا نعلم هنا نظلل كده التيبل ونقول ابديت، فيروح قايل لك ابديت ايه، ابديت رقم من الصفحه، ولا ابديت العنوان اللي اتضاف جديد، ونقول اوكي. تمام، فهتلاقيه اتضاف اوريدي على طول. وده كده شرح الجزئيه الاولى اللي هي في جزئيه table of contents. نيجي للجزئية التانية وهي food notes. هنبتدي هنا بأول خطوة فيها insert food notes. يعني لو أنا عايزة أعمل مرجع في الملف، هحط الماوس زي ما أنا حطاه هنا أهو كده مثلا، أو في أي مكان أنتوا عايزينه، وهتضغط إيه على insert إيه food notes كده، نزلت لنا علامة واحد تحت هنا. هنكتب اللي احنا عايزين نكتبه أيا كان. مثلا أنا هكتب اسم مثلا شركة، هكتب تخصص، هكتب أي حاجة. أنا دلوقتي هكتب أي حاجة عشان الوقت وما اطولش عليكم. مثلا انا كده ايه خلصت خلاص. هاجي هطلع فوق هنا، لقيت رقم واحد قدامي اهو. يعني التعريف اللي انا عملته طلع لي الرقم عندي ايه فوق. وما تقف عليه كده اهو هيكتب لك انت كاتب ايه، المرجع اللي انت كاتبه ايه. مكتوب قدامكم اهو ايه، شركة. بصوا كده، انا واقفة السهم حامل مربع، المربع ده فوقيه تفاصيل المرجع. لو انا عايزة اضغط عليه، واشوف المرجع ده فين، اضغط عليه اهو نزلني ايه للمكان اللي انا حاطه فيه المرجع. تمام. لو انا عايزه اضيف مرجع تاني في المكان ده، اروح نفس الخطوات، ادوس insert food notes. اداني ايه رقم اتنين، ان انا اضيف واحد تاني. اوفيس. تمام كده. هطلع فوق تاني، اضغط على اتنين. انا واقفه اهو على اتنين، اكبر لكم الشاشه. واقفه واحد بيديني ايه، مايكروسوفت اوفيس اهو، اهو قدامنا اهو في واحد. اتنين بيكتب لنا ايه الشركة اهو. لو ضغطت عليهم كده اهو نزلوا لي تاني ايه للمرجع اللي انا كاتباه. هنا insert end note، يعني بتجيب لي في نهاية الصفحة اكتب المرجع. عملت كده جاب لي حرف اي اهي بالانجليزي. احنا هنكتب المرجع اللي احنا عايزينه ايا كان. هكتب اي حروف مثلا. انت طبعا هتكتب المرجع الخاص بموضوعك. خلاص. هطلع فوق، هلاقيه عامل لي حرف الاي جنب الموضوع اللي انا كنت ايه ضغط عليه. اهو طلعت فوق. انا هلون الكلمة اهي عشان تشوفوها واكبرها. شايفين حرف الاي؟ لو ضغطت عليه كده هينزلني ايه للمرجع بتاعه هو فين. تمام. هنيجي الجزئية التانية فيه اللي هو نيكست فود نوت. يعني بيقلب لي المراجع، المرجع الأول المرجع التاني. يعني أهو مثلا أعمل بريفيوز أهو، طلعني ليهم، جاب لي ده وجاب لي ده. أعمل نيكست أهو جاب لي التاني، عشان ده اللي أنا عاملاه التاني، المرجع التاني. ودلوقتي هنعرف نضيف مرجع بكامل تفاصيله على أي جزئية في ملف الوورد الخاص بينا من خلال insert citation. الخاصية دي اسمها insert citation. هنحدد طبعا الجزئية اللي احنا عايزين نعمل عليها المرجع، مثلا دي هنضغط عليها، هنقول add source. نزلت لنا القايمة دي. عايزين نعمل مرجع من كتاب، من مقابلة، من موقع ويب،
من ملف صوتي، من مجلة، يعني من أي حاجة احنا هنختار من هنا الاختيارات. أنا دلوقتي هختار لكم مثلا بوك، كتاب. هنا اللانجوج فوق هنا هنغير اللانجوج بتاعتنا عربي، عايزينها انجليزي انجليزي يعني براحتكم. Arabic Egypt. هنا كتبنا السطر الأولاني في اسم المؤلف، لأن السطر التاني التايتل بتاع الكتاب تكنولوجيا المعلومات. هنا السنة اللي عمل فيها الكتاب 2003. هنا المدينة سيتي، هنقول القاهرة. وبعد كده هنقول اوكي. هنا اهو جاب لنا بعد انا ما ظللت ده الريفرنس بتاعه، فجاب لي اللي انا عملته اهو الاسم اهو. هحب اشوفه اراجعه من فوق اهو موجود. تمام. لو انا عايزة اعمل حاجة تانية، جزئية تانية، هعملها مثلا بالانجليزي. هنخش هنا insert citation add new source. تمام. اللي هي اللغة مقلوبة انجليزي اهي، نخليها اهي انجليش اهي. تمام. هنا هنكتب الاسم المؤلف. تمام. مالينا برضو الابليكيشن نفس الموضوع بس بالانجليزي، هنقول اوكي. وانا كده عملت ايه؟ جزئيتين. احنا عايزين نجيبهم من باراجراف وننظمهم هنا عندنا ونشوفهم. هنضغط هنا اهو نزلوا لي. انا كنت عامله واحد كده كنت بجرب فيه اي حروف اي حاجه يعني. وادي الجزئيه الاولى اللي انا كتبتها بتاعه تكنولوجيا المعلومات ومحمد علي والقاهره. وادي الباراجراف اللي انا عملته بالانجليزي اهو، كان مسجل ايه فوق من هنا. من الجزئيه دي بتيجي اكبر لكم عشان تشوفوها. من هنا في سهم اهو، تفتحوه تضغطوا كده هتنزل لكم تاني. بص اهي نزلت تاني اهي. بقى كده عندي اتنين، على اساس بس ايه انا بعلمكم ايه منين تيجي. يعني اي حاجة هتكتبوها من هنا هتنزلوها. ولو انا عايزة افصل المراجع عن بعضها، العربي لوحده والانجليزي لوحده، واظهر يعني النوع منهم من الاتنين، اضغط هنا بعد ما انزل باراجراف هنا اهو، احدده كده اهو. نيجي على السهم ده وننزله. في هنا فلتر لانجوج، هنقول انا عايزة مثلا ايه Arabic Egypt. فصلي اهو خلالي العربي لوحده والانجليزي بقى فوق غيره، مش داخل نفس الباراجراف. تمام. لو هنرجع بالخطوة دي وهقول انا عايزة ايه في الفلتر، عايزة انجلش اهو الفلتر اهو. واطلب ايه لغة ايه الانجليزي. فصلي اهو خليلي الانجليزي اهو المرجع اهو بتاع الايه الانجليزي. تمام كده احنا كده فهمنا الجزئية دي. الجزئية الاخرى هي كابشن، اللي هي دي insert caption. دي بتضيف مرجع للصور ومقاطع الفيديو والجداول واي كائن في صفحة الوورد عندنا. اي كائن هنحطه صورة، جدول، اي حاجة دي بتعمل لها مرجع. ازاي؟ احنا دلوقتي هنضيف صورة، هنجرب في الصور. نيجي لقائمة insert، نيجي لبيكتشرز ونختار ايه من على اللاب بتاعنا ان احنا هناخد ايه صورة. هجيب شعار القناة بتاعتي صغره. نرجع تاني لقائمة reference ونيجي على insert caption، وهنيجي هنا على new label وهنكتب بشكل ايه واحد.
هنضغط هنا اوكي. هنا قال لنا ايه الشكل ده بقى شكل ايه، شكل واحد. هنيجي في صفحة تانية، هننزل صورة تانية برضو من قائمة insert this devices، صورة الدرس اللي احنا بناخده ده. تمام، نرجع لقائمة reference تاني، نضغط على insert caption تاني وهنقول اوكي. اداله رقم 2 من غير احنا ما نكتب، شكل 2 بقى كده ايه، عندي شكل واحد وشكل 2. هنيجي في صفحة تانية، هاجي الصفحة دي هنزل ايه جدول. نيجي من insert table، احدد اي شكل هنا، اي عدد اصفف وعدد اعمدة، هظلل الجدول ونرجع تاني لقائمة reference ونيجي هنا من insert caption، شكل بقى شكل 3. هنيجي هنا احنا عايزين نعمل، احنا هنشتغل على الجزئية الأخيرة في تاب ريفرنس وهي اندكس. دي مسؤولة عندي ان اعمل فهرس لكلمة عندي او مجموعة كلمات جوه ملف الوورد. الكلمة واروح على مارك انتر واقول ايه مارك اول عشان يحدد لي كل كلمة في الملف اللي قدامي، آه ودخلها في الفهرس لنفس الكلمة. تمام اهو، اوسع لكم الصورة شوية عشان تشوفوها. حددها اهو، بقت موجودة عندي اهي وواضحة. وبكده أكون انتهيت من شرح درس اليوم وهو تاب ريفرنس بكل محتوياته. وإلى اللقاء في الدرس القادم إن شاء الله من سلسلة وورد 2019. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعت لكم من جديد إن شاء الله في شرح تبويب ملينجز، ومعناه اللي هو دمج المراسلات. يعني إيه دمج مراسلات؟ هو يعني تخيل كده انك عندك، آه، يعني تخيل كده ان انت صاحب شركة او مدير شركة، مسؤول مهم في قلب الشركة، وتحت ايدك موظفين كتير وليكن 1000 موظف مثلا، او ناظر مدرسة مدير مدرسة بمعنى، برضو تحت ايدك طلاب كتير 1000 2000 3000 طالب. يعني ايا كان شرح التبويب النهارده ده بيفيد الاماكن اللي فيها عدد كبير جدا من الايه من الاشخاص. ودلوقتي انا كمسؤول مثلا في شركة انا عايز اطلع مكافأة للموظفين اللي عندي بمناسبة عيد، بمناسبة رمضان، بمناسبة مولد النبي، المواسم كتير طول السنة. وطبعا أنا الموظفين اللي عندي عاملين مجهود شاق في قلب الشركة، وأنا عايزة أكافئهم وأفرحهم بالمناسبة دي، وفرصة وجاتني إن أنا أطلع لهم مكافآت بمناسبة يفرحوا فيها. تمام. فاحنا دلوقتي احنا عايزين نعمل المعايدة دي. طبعا أنا هعمل اسم وكل اسم اكتب له مكافئته، وكل اسم اكتب له الصيغه اللي انا هكتبها في الجواب اللي انا هبعته له. ده طبعا هيبقى مجهود جدا عليا ان انا بعمله، ومجهود شاق وتضييع وقت كتير مني، وهي الحكايه كلها ممكن يعني تخلص بضغطه ماوس على الكمبيوتر. تمام. لان اي شركه او اي كيان كبير بيبقى عنده لستة بالموظفين بتوعه بعناوينهم بكل المعلومات الخاصة بهم وبرواتبهم وبكل حاجة. فطبعا أنا كشركة وكيان كبير أنا طبعا عندي الليستة دي، ده أكيد يعني بيبقى. فأنا دلوقتي هعمل إيه؟ أنا دلوقتي عايزة أكتب الجواب، فالمفروض أنا هثبت له اسطمبة معينة. زي أنا هخش أهو على اللي أنا مجهزها لكم على الوورد، أنا مجهزة الاسطمبة دي مثلا عشان الصيغة دي اللي أنا هبعتها لل1000 موظف عندي أو ال2000 أو أيا كان العدد، الصيغة دي بالظبط كده هتروح. أنا مش كل واحد أقعد أكتب له الكلام ده كله، فطبعا ده فين ده أنا أقعد كتير من الأيام إن أنا أقعد أكتبهم. طبعا أنا كاتبة الصيغة أهي إلى الأستاذ، وسايبة هنا إيه فراغ عشان إحنا هنا هيتحط اسم الموظف. نظرا لمجهوداتكم العملية قررت الشركة
منح سيادتكم مبلغ وقدره، المكان ده بيتساب فاضي عشان هيتحط في الرقم اوتوماتيك. هنا جنيها تقديرا لمجهوداتكم الملموسة في الشركة، وتحت هنا مع الشكر، وهنا مدير الشركة. فكده أنا خلصت وعملت اسطمبة إيه جاهزة لتوفير الوقت والمجهود فيها. تمام، عشان أدي إيه المهام فيها إيه بسرعة الصاروخ زي ما بيقولوا. هنا لازم نعمل إيه بقى؟ هنروح لقائمة ميلينجز اللي هي دي اللي أنا واقفة عليها دي أهي. تمام، وهنيجي هنا على select recipients من هنا، نضغط كده. هنا أول خانة بيقول لك طيب نيو ليست، يعني لو أنت ما عندكش لستة حضرتك هتضغط على نيو ليست وتكتب الأسامي والبيانات اللي عندك، لو أنت يعني لسه شركة جديدة يعني وكده. أما لو أنت شركة لا يعني اشتغلت خلاص وظبطت كيان الشركة وكتبت أسمائكم وعناوينكم وكل حاجة خاصة بالموظفين اللي عندك، هتضغط على إيه an extending list. والتالتة دي اللي هي انك تختار من الاوتلوك من الايميل، لو انت عندك الليست على الايميل انت بتجيبها من هنا. انا هختار ايه، هضغط من هنا. تمام، بيتفتح لي الكمبيوتر بتاعي كده، بيقول لك انت حاطط فين الليستة بتاعتك. طبعا انا حاطاها هنا على الديسكتوب اللي هي دي. تمام، وانا اهي اضغط لكم عليها اللي هي دي. انا طبعا محضراها، طبعا انا محضره بحبه اسماء معينه صغيرين عشان نعمل التست مع بعض اللي هو ايه، نعرف الطريقه بس. انما انتوا بعد كده اهو لو هتحطوا 1000 اسم 2003 بالسيريال كده على طول ورا بعض في الليسته بتاعتكم، تاخد 4 صفحات من الملف، 5 صفحات مش مشكله. يعني هي الطريقة واحدة، الطريقة اللي بتطبق على اسم وعلى شخص واحد زي اللي بتطبق على 1000 اللي بتطبق على 2000. تمام، أنا كاتبة في العمود الأولاني الاسم والعمود التاني المكافأة. طبعا هنا أحمد محمد هياخد 1300 جنيه، إبراهيم رفعت هياخد 1000، عزت سمير هياخد 900، توفيق مسعد هياخد 850، بركات أحمد هياخد 1500. تمام، هنرجع لإيه للصفحة بتاعتنا اللي احنا حاطين فيها الاسطمبة بتاعت المسج اللي احنا هنوصلها للموظفين. فهنيجي هنا من قائمة insert، هنيجي من قائمة insert merge field اهي. اول ما ضغطت على السهم اللي فيها ده طلع لي ايه الاسم والمكافأة. شايفينها كده يا جماعة؟ ادي الاسم اول حاجة والمكافأة. لو انا حاطة بند تالت هيتضاف برضو تحت المكافأة هنا. تمام، فاحنا طبعا هنختار. انا دلوقتي ايه هروح واقفة هنا عند الاسم ده، حطيت الماوس بتاعي اهو، واروح جاية هنا تاني واحط الاسم. طلع لي كده. هاجي هنا للمكافأة، نيجي هنا للمكافأة وهنضغط المكافأة. طلع اللي خده 1300 جنيه، دي مكافأته. طيب دلوقتي انا ده اتطبق على اول اسم، طب انا هعرف الباقي اتطبق ازاي؟ هنيجي على السهم اللي فوق ده، بصوا حضراتكم السهم اللي فوق ده، وهنضغط ازاي كده الاتجاه ده اهو. بقى ابراهيم رفعت واخد 1000 جنيه، ومكتوب هنا رقم التاني تاني اسم، رقم 2 هي مكتوبة فوق. نيجي على تالت اسم ده عزت اهو، عزت سمير واخد 900 جنيه. نيجي على الرابع توفيق مسعد واخد 850 جنيه. على الخامس بركات أحمد واخد 1500. نضغط كده نشوف تاني، مفيش خلاص. نرجع هنا الأول الليستة أهي، أحمد محمد 1300 جنيه. يبقى كده احنا بالطريقة دي وفرنا مجهود كبير جدا وشاق جدا على الموظف اللي هيكتب المكافآت لمجموعة الموظفين اللي عندنا، لأن العدد عندنا كتير والشركة كبيرة والكيان كبير. فما ينفعش موظف هيقعد يكتب على الكمبيوتر اسم ونفس الصيغة ونفس والرقم مختلف والاسم مختلف والكلام ده كله، لأ كده مش هينفع. فبالطريقة دي احنا سهلنا كل الأمور، والموظف يعملهم بتكة واحدة من الماوس، خلاص انتهى الموضوع. الليستة عندنا كلها اتعملت اوريدي دايركت كده كلها. اوكي، وانا هنا لو عايزة اشيل كل الكلام ده واغير واعمل تعديلات في الملف بتاعي،
يعني انا عايزه اغير في المكافأة، اغير في الاسامي، اغير في اي حاجه، هضغط على بريفيو ريزلتس هنا اهو، رجع لي هنا الاسم وهنا المكافأة. شايفين بدل ما كان هنا اسم احمد كذا كذا، يعني الاسامي بتاعتنا بيكتب لنا الاسم بالتفصيل، وهنا المكافأة 1000 جنيه او 1500 او كتب لك هنا الاسم وهنا المكافأة، لحين ان انت تعدل في ملفك اللي احنا كنا عاملينه بالجدول، اللي هو ده هنعدل الاسامي، بدل ما احمد محمد هنكتب مثلا محسن، حسن، اي اسامي هنكتبها هنا اهو، ونكتب هنا اي ارقام اللي هي هتتكتب الجديده، فبالتالي هو هيغير لك وهيبقى معاك اوتوماتيك بيغير لك الداتا بتاعتك. هو بيغير الداتا وبيطبق لك التعديلات على التعديلات اللي انت عملتها. اوكي. وبعدين انا بعد ما عملت التغييرات دي، انا عيني مش جايبه التغييرات فين، فطبعا هضغط عليها من هنا من هايلايت ميرج فيلدز كده اهو، كده ظللت لي المكان اللي انا غيرت فيه. تمام. وبالضغط عليها مرة أخرى بتشيل إيه الهايلايت اللي هي عملته لي. تمام. الجزء بتاع انفلوبس نضغط عليه، ده معناه إيه؟ ده بيقول لك يعني أنت عايز تبعت المكافآت دي على هيئة إيه؟ ليتر ولا جواب ولا إيه؟ فجايبين لك الظرف هنا إيه؟ هنا أهو. هنا أهو الأوبشنز إن أنت تختار المقاسات اللي أنت عايزها في الظرف، يعني الشكل اللي هو هيروح بيه هيبقى في الطباعة شكله إيه؟ بيعرفك نوع الإرسال يعني. واللي جنبها نفس الحوار، مقاسات اهي نفس الموضوع، فول بيج ولا سنجل ولا ايه، يعني بتختار الاوبشن اللي انت عايزه وتضغط عليه. هنيجي هنا بقى في الجزء بتاع ايديت، هنضغط عليه كده اهو، ظهر لي هنا الاسماء كلها ومتعلم عليها هنا اهو، شايفينهم الاسماء اهي اللي انا كاتباها اللي عندي في الملف بتاعي ومتعلم عليها. لو انا عايزه الغي اسم ما يتبعش من ضمن اللي هيروح لهم المكافآت بعد انا ما عملت، هعمل ايه؟ هشيل علامة الصح، يعني مثلا هشيل توفيق اهو، رقم كام؟ رقم 4 ده، مش كده؟ 1 2 3 4 ده رقم 4، هشيل علامة الصح وهقول اوكي. تمام. جينا فوق هنا اهو، احنا عايزين نشوف الأعداد. تمام. هنا هرجع، مفيش 4، رجع على 3. نيجي كده بقى من الأول، أدي 1 2 3 5، مفيش 4. ليه؟ أنا شلت ال4. تمام. لو انا عايزه ارجعهم هرجع لنفس الخطوه واعلم، هيرجع لي من تاني. نيجي الايديت من تاني هنا اهو، تظهر لي القايمه دي، وهنعلم علامه الصح تاني من تاني كده اهو، وهنقول اوكي. كده احنا ضفنا الموظف ده من ضمن الموظفين اللي هم ياخد مكافأة زيهم. تمام. هنيجي كده تاني، كده ده رقم 1 2 3 4 5، يعني كده الأربعة ايه اهي، ارجع لكم تاني، الأربعة رجعت تاني اهي. تمام. هنيجي هنا بقى على الجزئية بتاعت الأدرس بلوك دي، قايمة فيها شوية تفاصيل كده، يعني احنا مش بنستخدمها أساسا يعني. هنيجي على الجريتنج لاين هنا اهو، دي ليها فوائد طبعا عظيمة، اللي هي زي كلمة عزيزي، عزيزتي، بنحطها قبل الكلام هنا، بدل ما بكتب إلى الأستاذ بتتكتب عزيزي أو عزيزتي، من هنا بتتكتب سيدي، سيدي الكريم، سيدتي الكريمة، أو إلى من يهم الأمر زي كده اهو، مثلا بتظهر هنا اهو، يعني الشيء اللي أنا بختاره من فوق بيتطبق تحت هنا، أنت بتشوفه. تمام. هنا مستر أستاذة، هنا بنختار المستر أو الأستاذة أو كده من الخانة دي. تمام. وبنطبق بنقول اوكي، فطبعا بيطبق لك، بس انا عشان ما انا شغاله على الملف دلوقتي كاتبه الى الاستاذ، فانا مش هطبق، انما انت بعد ما بتختار اللي انت عايزه، سواء الى من يهم الامر، اي اختيار انت عايزه هنا اهو، او نون هنا اهو، مش هتختار حاجه يعني براحتك، هتقول اوكي.
هنيجي هنا لآخر جزئية وهي الفينش اند ميرج اهي. دي بيقولك انت هتسيف على الوضع ده ولا هتطبع ولا هتبعته ايميل مسج. يعني ممكن انت تبعت لكل موظف عندك او طالب عندك في مدرسة، هتبعت له على الميل بتاعه. فما فيش مشكلة، هتضغط على الخانة التالتة دي اللي هي الأخيرة دي اللي أنا واقفة عليها. أو لو انت هتطبع بتضغط طباعة كده، بتظهر لك القايمة دي، بيقول لك all ولا current. أنا عندي طباعة طبعا في قلب الكمبيوتر، فطبعا أنا لو ضغطت اوكي هيطبع على طول اوريدي. تمام. هنا لو انت على الملف اللي انت واقف عليه رقم واحد ده، بس اللي فوق ده رقم واحد، لو هو ده اللي انت عايز تطبعه هتضغط على كلمة current، وهتبقى من واحد هنا اهو، تكتب من واحد لواحد from one to one. تمام. لو انت عايز يعني تضغط، يعني لو انت عايز تطبع من واحد لاتنين او لتلاتة، هتضغط بدل ما from one to one، لا يبقى from one تو 3. يبقى كده هنطبع واحد واتنين وتلاتة في الفايل بتاعنا. تمام. ونضغط اوكي. طبعا انا هنا مش هضغط اوكي عشان مش عايزة اطبع. تمام. ولو انا ضغطت كنترول بي زي ما علمتكم، هتطلع لنا القايمة دي عشان ان احنا نعمل اوبشنات الطباعة كاملة. بدل ما نختار بس الصفحة وكده، لا نختار ان احنا لو عايزين الصفحة اتنين قصاد بعض، الطباعة اتنين قصاد بعض في الاي 4، ولا نعملهم على اربعة شكل اربع صور في بعض. الفوقاني هنا صورتين جنب بعض كده من الرسالة، وتحت صورتين في النص التاني صورتين من الرسالة. فبكده انا لما اجي اطبع الورقة دي تطلع لي اربع صور منهم، ان انا ممكن افصلهم عن بعض وابعت لكل واحد من الموظفين واحدة باسمه. تمام كده. وبكده اكون انتهيت ان شاء الله من درس اليوم. شرح الفيديو القادم شرح قائمة ريفيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معنا في الدرس التاسع إن شاء الله، وهو قائمة ريفيو من سلسلة وورد 2019. نبتدي على بركة الله. هنا في مجموعة أوبشنات في القائمة، في التاب هنا عندنا. وأول واحد اللي هو سبيلنج سبيلنج جرامر، اللي هو هنا اديتور. مكتوب عندي هنا اديتور لاني هنا انا بشتغل على اوفيس 365 غير الاوفيس 2019. تمام. فهنا اهو انا دلوقتي على سبيل المثال انا كاتبه كلمه وورلد. طبعا هي صح دلوقتي. انا لو ضفت اي حرف تاني طبعا هتديني خط احمر تحتها. انا ضفت كده حرف الايه، اول ما هشيل الماوس من عليها ادتني خط احمر تحتها. شايفينه؟ فطبعا انا عايزه اصحح الكلمه دي، ما انا ممكن اكون كاتبه من البدايه الكلمه غلط، يعني واخدين بالكم. فهو هنا في فايدته ايه؟ بيصحح لي الكلام. اضغط عليه كده اهو، تظهر لي قايمه كده في الجنب. هنا السبيلنج اهو، اضغط عليها طلعت لي الكلمه وبعض المعاني ليها ايه، وورلد. فانا لو ضغطت على دي الفوقانيه هي اللي غلط اهي عشان فيها حرف ايه زياده وخط احمر تحتها. اللي تحت هي دي صححت لي، هقول اوكي. صححت الكلمه قصادنا اهي تلقائي اوتوماتيك. هنيجي هنا للاوبشن التاني، هنا ده مسؤول عن قاموس البرنامج. يعني احنا هنا لو عايزين نعرف معنى الكلمة اكتر من معنى، يعني بنضغط عليه وبنكتب فيه اهو. نضغط كده تظهر القايمة دي كده. احنا هنا عايزين نكتب مثلا كلمة هاي، اهي معناها ايه، كذا معنى ليها. اهي هنيجي للاوبشن اللي بعده وورد كاونت اهي. ده بتطلع لنا القايمة دي مسؤولة على إنها بتجيب لي عدد الصفحات اللي في الملف اللي قدامي اللي أنا شغالة عليه هو واحد. الوورد عدد الكلمات، أنا مش كاتبة إلا كلمة واحدة. عدد الأحرف اللي فيها 5 أهي. تمام. الباراجراف هنا زيرو لأني ما عنديش هنا كلام كتير ولا باراجراف. اللاين الموجود هنا كل حاجة. هنيجي هنا على ريد الأوبشن ده مسؤول عن الكلام، ان هو يقرا لك القطعه اللي انت كاتبها بصوت عالي. يعني انا هظللها هنا اهو، دي كلمه وورلد
وهضغط عليها world تاني عشان تسمعوها. world تمام. هنيجي هنا على ترانسليت، دي مسؤولة عن الترجمة. يعني أنا لو بترجم، أنا عندي قطعة هنا كاتباها بالعربي وعايزة أترجمها لإنجليزي أو فرنساوي أو أي لغة أيا كان، يعني ده اللي هيترجم لي الترانسليت. لو أنا كاتباها بالإنجليزي وعايزة أترجمها العربي أو أي لغة تانية برضو نفس الموضوع. فأنا دلوقتي أنا كاتبة إيه بالإنجليزي، فأنا هضغط، بيقول اول اوبشن بيقول لك لو انت مظلل، اما التاني ده لو انت مش مظلل يعني عادي بيترجم لك القطعه كلها. انت طبعا بتبقى كاتب قطعه كبيره عايز تترجم جزء صغير منها، سطر او كلمه او كلمتين، فانت بتظللها فبتختار الاوبشن الاولاني. لو انت عايز القطعه كلها هتضغط على الاوبشن التاني. اوكي، انا كده هي كلمه اللي عندي ومظللاها، هضغط هنا بيحمل اهو قدامنا. تمام، هي هنا بيقول لك من عربي لإنجليزي، لا أنا مش كاتبة عربي، أنا متعاملة مع الملف بالإنجليزي. يبقى الأوبشن ده هنغيره من هنا من فوق وهنخليه إنجليزي. تمام، وهنا اللي تحت ده اللي هو اللي هنخليه عربي. تمام، هي اترجمت بقت عالم. لو أنا عايزة أنزلها هنا مكان الإنجليزي هروح ضغطة انسيرت، اتغيرت قدامي اهي. وطبعا اللانجوج هنا دي اللغة اللي احنا ممكن نغير لغة البرنامج بيها. سيد اهي، سيد لانجوج اهي بتفتح لي القايمة دي. احنا هنا لو عايزين نخلي لغة البرنامج عربي او انجليزي، هي طبعا انا عاملاه انجليزي. لو انا عايزاه اخليه عربي ايجيبت او عربي سعودي ارابيك مفيش مشكلة يعني، ونقول اوكي خلاص، او سيت ديفولت يخلي كل فايل هفتحه يبقى بنفس اللغة اللي انا اخترتها. تمام، او نختار الاوبشن التاني ده بيفتح لي الاوبشن الاساسي بتاع البرنامج، ان احنا نختار برضو منه اللغة اهو. شايفين اللغات اهي، لو انا عايزة العربي هاخدها، مش عايزاها خلاص انا هخليها على الانجليزي بتاعي اللي انا مختاره من الاول. فدي خاصة باللغة، والاخر برضو تضغط تقول ايه اوكي. انا طبعا مش هغير حاجة لاني انا عايزاه بنفس اللغة ايه اللي هو فيها دي اللي هو بالانجليزي. هنا الاوبشن ده نيو كومنت، يعني ايه؟ انا لو عايزة هنا احط كومنت على السطر معين، يعني اكتب له اسم، اكتب له رقم، اكتب له حاجة واحتفظ بيه. تمام، هنعمل على علامة الزائد دي كده هي اللي متأكتفة قدامي، انما علامة الاكس الحذف دي مش متأكتفة. احنا هنا عايزين نضيف كومنت تاني. هنيجي هنا وبرضو مثلا 3 اه، مثلا كتبت 35، هضغط برضو كده اهو، بقوا مصدرفين هنا بقوا فوق بعض، بقى هنا في تو كومنت. اوكي، هنا علامة الاكس اهي اتاكتيفت لو انا عايزة ادلت طبعا، فانا هوريكم برضو تمسحوا ازاي. هنا هنا شو كومنتس، هنا ننزل كده اهو، في هنا اهو لو انا عايزة امسح واحدة من دول او امسحهم الاتنين اهو، في ديليت اول كومنتس او ديليت اول ريسيلفت. لو انا عايزة اشوف الليستة بتاعتي اللي بتاعت الكومنتات اللي عندي، اضغط هنا اللي هي الليست هنا، اضغط عليها جابت لي كل الموجود عندي 2، رقم 35 و69. انا عملت ديليت اهو، وامسح ديليت كمان، مسحت الباقي. تمام، اجي هنا هشوف الليستة، ما عنديش اي حاجة في الليستة خلاص، ان ما فيش اي كومنت عندي موجود. لو انا عايزة اضيف من اول وجديد، لا اما اضغط على الزائد من هنا، لا اما اضغط من هنا نيو. تمام، هنضغط هنا ونحط مثلا ادي رقم اهو تاني. انت طبعا تحط رقم، تحط كلمة، تحط اي حاجة اللي انت عايز تحطه حطه يعني، انا بسهل الامر يعني وانا شغالة اهو. تلاقي الكومنت ده من اول وجديد اهو. تمام،
كده دي بالنسبة لقائمة ايه الكومنت. هنا ريفيوز، هنا نيكست. ما عنديش نيكست واحدة تانية، انا لو هضيف تاني اهو عشان نعرف. اهو لما اكون عايز تعرف مين قبل مين او مين اللي موجود عندك في الكومنتات، هتضغط على نيكست اهي. لو هتبصوا في الجنب هنا هتعرفوا ان هي محددة مين. القائمة اللي تلاقيها متأكتفة كده بالحرف اللي هو اللاين البنفسجي ده، هي دي الكومنت اللي قدامنا. وتمام، اضغط على اللي بعدها نيكست، هي عملت اللي بعدها اللي هي دي اللي هي تحت. تمام، اوبشن نيكست دي عشان تتنقل بين الكومنتات اللي عندك. لو انت عندك لستة من الكومنتات كتير، فهي دي اللي بتتنقل لك تعرفك ده بده. لو انت عايز تشتغل، عايز تعدل، عايز تعمل اي حاجة، هنا اهو مفيش مشكلة تكتب هنا وريبلاي وخلاص على كده اهو. بتعدل انت الرقم، بتعدل الكلام، بتعدل اي حاجة فيها. تمام، دي زيهم زي نيكست اهي نازلة بالسهم، بس دي عكسي. يعني مثلا اللي فوق ريفيوز دي بتمشي بالسهم ناحية الشمال، نيكست بتمشي ناحية اليمين، بتبدأ باليمين. تمام، عايز تمسح ده كله تضغط على الاكس، بيمسح لك واحدة واحدة اللي هي متحددة. لو انت عايز اول، تروح انت ضغط هنا على السهم ده وتضغط اول، خلاص كده كله اتمسح مع بعضه. يبقى دي كده بالنسبة ايه للكومنتس، الاوبشن بتاع كومنتس. هنا الجزئية دي خاصة بالمارك اب. هنا شو مارك اب، لما ضغطنا عليها جابت لنا هنا الكومنتات اللي احنا كاتبينها في قائمة بالجنب هنا اهو. جابتها لنا فيرتيكال، فيرتيكال اهي. احنا عايزينها هورزنتال من هنا. لو انا مش عايزة اشوف الكومنتات دي، اضغط هنا على السهم ده وهقول نو مارك اب، اتلغت اهي من الفايل نفسه. عايزة ارجعها تاني، هقول او مارك اب، اوريجينال اهي اتشالت خالص. نقول اول، رجعت لنا تاني. تمام كده احنا فهمنا اختصاص الاوبشن بتاع ايه مارك اب. اظهار الكومنت بتاعنا اللي احنا كاتبينه على الفايل، او اخفائه، او عرضه بالطول، او عرضه بالعرض. تمام كده، دي بتأدي الغرض زي نفس الاوبشن بتاع نيو كومنت، جنبه العلامة بتاعت الاكس دي برضو بتمسح لنا، ودي بتزود الزائد دي بتزود. اوكي، الاوبشن بتاع كومبير هنا ده بيتكلم عن الاختلاف بين ملفين او اكتر من الوورد. يعني احنا لما بنفتحهم بيفتح لنا ملف تالت، بينشأ لنا فيهم الاختلاف اللي بين الملفات او التنسيق اللي فيهم. تمام، فاحنا كده هنختار ملفين، نضغط هنا ملفين بيفتح لك القايمة دي. هنضغط هنا على علامة الفايل دي، نختار الملف اللي احنا عايزينه. تمام، هنيجي الملف التاني نختار ملف تاني. تمام، هما دول ملفين مختلفين عن بعض طبعا، فهو لما بنيجي نفتحهم هنقول اوكي هيتفتحوا كلهم دول، هنقول اوكي هيتفتحوا. هنشوف وجه الاختلاف بينهم، هما طبعا هما مختلفين، كل ملف بيتكلم عن حاجة معينة. تمام، تعرفوا هنا الفرق بينهم، جايب لكم الاختلاف هنا. هنيجي بقى هنا للاوبشن ده بتاع ريستراكت اديتنج، ده مسؤول عن حماية الملف.
ازاي حماية الملف لو انا عايزة اعمله باسورد عشان محدش يخش يعدل لي فيه او يطلع عليه او يعمل يحذف لي منه حاجة او يضيف اي حاجة انا مش عايزها. فاحنا هنضغط هنا على الاوبشن ده، طلع لنا كده قايمة على اليمين زي ما انتوا شايفينها. هنعلم اول خانة هنا اهو، تمام. وهنضغط هنا على يس ستارت، طلعت لي القايمة دي. هنكتب باسورد، اي باسورد انتوا هتكتبوه يعني، تمام. هتعيدوه في الخانة اللي بعدها للتأكيد. بعد كده هتقولوا اوكي، تمام. انا كده عملت حماية للملف بتاعي. لو جيت بقى اعدل عليه مش هيتعدل. يعني هاجي كده الهوم، كل الاوبشنات هنا مش متأكتفة، شايفينها؟ شايفينها فوق اهي مش متأكتفة. ليه؟ عشان انا ما ينفعش ان انا هعدل عليه. لو نرجع لقائمتنا تاني، احنا كده عايزين نلغي القفل اللي احنا حطيناه. نضغط تاني هنا اهو، وهنقول ستوب برودكشن، نضغط عليها. هيطلع لنا هنا قايمة يقول لك حط الباسورد بتاعك. هتحط الباسورد، تضغط اوكي. خلاص انتهى الموضوع. نرجع تاني كده، هتلاقي القايمة هي اتاكتيفت. طالما رجعنا اهو لغينا الباسورد، القايمة هنا اتاكتيفت اهي. انا اقدر اعدل، اقدر اكتب، اقدر احفظ. يعني ما اكتبش حاجة وما تتحفظش عندي على الملف. انما انا لو عامله له باسورد مش هتقدر تتعامل مع الملف تاني الا لما تلغي الباسورد. يعني اي حد داخل على الكمبيوتر بتاعك محدش يعرف يضيف او يحذف. وبكده اكون انتهيت من شرح قائمة ريفيو اليوم، وان شاء الله تعرفوا تطبقوها كويس بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعت لكم في آخر درس بالنسبة للوورد 2019، وهو شرح قائمة فيو. طبعا قائمة فيو هنا اهو بتتكون من مجموعة اوبشنات. هنبتدي بأول اوبشن اللي هو الريد مود، ان هو بيعرض لنا الملف قراءة فقط، تمام. عايزين نخرج من الوضع ده، نضغط من لوحة المفاتيح على اسكيب يرجعنا تاني. هنا البرنت لي اوت، وهنا الاوت لاين بيحدد لك هنا اهو، تمام. عايزين نخرج منه خالص، نضغط على اكس. نرجع تاني للفيو. هنا الدرافت بيبقى بالشكل ده قدامنا، برضو نفس الموضوع. ندوس على اسكيب نرجع. احنا دايما كل شغلنا على البرنت لي اوت، اوكي. وبرضو في التاسك بار من تحت هنا نفس الموضوع، نفس الاوبشنات موجودة تحت اهي. اهي القراءة، هنا اللي اوت اهو احنا ضاغطين عليه طبيعي، اوكي. هنا هيجيب لنا عرض الملف، صفحتين قصاد بعض، تمام. لما تمشي بالبكرة بتاعت الماوس بيرجع لك الصفحات اهي. هنا العرض بتاعنا التاني فيرتيكال، انما ده سايد، تو سايد اهو امام بعض، تمام. الاوبشن بتاع المسطره من هنا، اول اوبشن نخلي فيه مسطره موجوده عندنا هنا اهو لمقاسات الملف، او نضغط على علامه الصح نلغيها ايا كان. هنا الجريديان هنا هو عشان نحدد المسافات بين كل حرف وحرف. لو انتوا عايزين تحددوا يعني المسافات بتظبطوها هنا من جريديان، نظام الجريديان. هنا الاوبشن ده عايزين ندور على كلمة في الملف تكون متكررة. هنا مثلا هنكتب هنا كلمة السؤال، تمام. ضغطت انتر، لونت لي كلمة سؤال في الملف كله باللون ده اللي انتوا شايفينه، شايفين اللون الفاتح ده. انما انا كنت محدداه باللون الاصفر اساسا السطر كله، اللي هو السؤال التاني مثلا التالت رابع كده. هو دلوقتي حدد لي كلمة السؤال في كل الفايل. الريزلت هنا 36، يعني انا عندي عندي عدد 36 كلمة سؤال في قلب الملف بتاعي، تمام. طب لو هكتب العامة مثلا، قال لي عندك 2 اهو، الاتنين اهم في الفايل في الورقة دي.
انما في الباقي هنا مفيش اهو. انا بلف معاكم في الملف كله، مفيش حاجة متعلمة لان هي طالعة مرتين بس في ايه، في اول صفحة مرتين، ومتحددة لي اهي، دي واحدة ودي التانية. تمام. هنيجي هنا للاوبشن بتاع زوم. الزوم ده يعني احنا بنكبر وبنصغر. تمام. هنا بيقولك انت عايزه 200% ولا 100% ولا 75%، يعني انت براحتك. مثلا انا خليته 200% وهقول اوكي. كبره لي جامد يعني كبير جدا. عايزة ارجع للموضوع، ارجع ايه، في علامة ملف هنا ومكتوب عليها 100%، نضغط عليها رجع زي ما كان. في برضو الاوبشن ده من تحت، من هنا في مسطرة تحت اهي، بنجري بالسهم كده او كده، يمين يمين بيكبر، شمال بيصغر، في النص بيخليه ايه 100%. تمام. يعني الاوبشن ده برضو موجود تحت. هنا مكتوب وان بيج دي اهي، يوريها لك البيج بتاعتنا شكلها عاملة ازاي. هنا يقول لك مالتيبل بيج، يجيبهم لك كلهم جنب بعض في صف واحد افقي. تمام. هنا كبرهم لنا الملف هنا كبر الملف بالعرض الويت، بيج ويت، كبره. الاوبشن ده بتاع ايه، زوم. يبقى كده احنا شرحنا كمان اوبشن زوم. هنا في علامة نيو ويندوز. يعني ايه نيو ويندوز؟ يعني بيكرر لي الملف اللي عندي ده، يعني هيخليهولي يطلع مرتين بس، كل ملف فيهم ليه ويندوز جديد بالاوبشنات بتاعته وبالطلبات بتاعته. اه كده هو عمل لي اتنين. انا دلوقتي هنزل ده في التاسك بار تحت اهو، من علامة المينيمايز من فوق اهي، التاني هو مفتوح لي. تمام. الرينج اور رجعتهم لي ايه اهو. اسبلايت بتقسم لي الملف. تمام. ملف فوق وملف تحت. يعني انا ممكن اشتغل على الملف اللي فوق، يعني خلت الملف ملفين، واشتغل في الصفحة، في الصفحة اللي فوق والصفحة اللي تحت، يعني عندي اهو. تمام. في ناس بتحب تعمل الطريقة دي، تجيب اخر الملف من هنا بتشتغل فيه، بتشتغل في اول الملف، يعني بتسهل على نفسها شوية. عشان ده بيقول لك فيو سايد باي سايد، جاب لي الملفين قصاد بعض اهو. وبرضو انا نعدل على الملف اللي على اليمين ويتسيف عادي، لان في الاوبشنات بتاعته اهي والقوائم بتاعته. هنا برضو نفس الموضوع، هنا نفس الموضوع، ما انا كنت قاسمه الصفحه، يعني واخدين بالكم من الموضوع. برضو اوبشن لذيذ جدا، بيوفر برضو من الوقت. هنا الاوبشن بتاع سويتش ويندوز، لما اكون فاتحه اكتر من ملف وعايزه اختار، بدل ما اخد من التاسك بار من تحت، هي الاوبشن ده زي اللي في التاسك بار بالظبط، لما بكون فاتحه كذا ملف. مثلا عايزه اخد الملف التاني اهو، عرض لي الملف التاني. تمام. انا هنا اهو في التاسك بار من تحت اهو، قدامي ملفين، عايزه افتح التاني ده بفتحه، يعني نفس المهمه بتأديها هي. تمام. هنا الماكرو. الماكرو ده بقى اوبشن مهم جدا جدا ولذيذ جدا. ده بيحفظ لك التنسيقات اللي انت بتضيفها على الملف، لو عايز تحفظها تطبقها في مرة تانية او تطبقها في نفس الملف على جزئية تانية، مفيش مشكلة. هنا بنضغط على الميكرو. تمام. ريكورد هنا ميكرو، طلعت لنا هنا اهو. هنا مسجل ميكرو 1، مفيش مشكلة، انت عايز تسميه بأي اسم تاني سميه. اوكي. هنا الزرار ده عشان يبقى موجود لك تحت في البوتون، ان انت لما ترجع عن التسجيل او عايز تفتح التسجيل من هنا. تمام. وهنضغط نقول ايه اول. طبعا شايفين انتوا، انا اكبر لكم الصورة، شايفين الماوس مصاحب ايه، شريط، صورة شريط. تمام. معنى كده ان انت كده انت بتسجل الخطوات اللي هتعملها جوه ملفك. تمام. انا كده ايه، انا كده هغير في الملف بتاعي في الجزئية دي كده اهو. ارجع على هوم هنا. انا عايزة اصغر الخط. تمام. عايزة اغيره بلون كله مثلا احمر كده، عملت له هايلايت احمر والكتابة بالاسود. انا بس عملت اختلاف في الالوانات عشان تشوفوا التنسيق لما هغيره هيبقى شكله ايه. هغير في الفونت بتاعه.
هنيجي هنا من ماكرو تاني وهنقول ستوب ريكورد. خلاص كده احنا وقفنا التسجيل. تمام. احنا كده انا عايزة ارجع عن الخطوات اللي انا عملتها دي. انا كده سجلت خلاص التنسيق ده، مفيش مشكلة. انا كده عايزة ارجع عن خطواتي دي. انا كده رجعت عن الخطوات اللي انا عملتها، بقى شكل ملف رجع زي ما كان اهو. انا عايزة ارجع التنسيق تاني. هاجي هنا من ماكرو وهقول فيو اهو. طبعا الاوبشن ده حلو جدا، بيجيب لك خصائص الملف بتاعك باكمله. تمام. اللي هي الانفو، لما احنا كنت بعرض لكم قبل كده قائمة فايل اما شرحت لكم في الدرس الاولاني. تمام. وبكده اكون انتهيت ان شاء الله من سلسلة الوورد 2019. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.